Film d'horreur، film خلعه. Bon، هادي problème تاعها كان فيها خبطه، خبطه في ال volant، كي تسوكوسي تسمع خبطه. انا الاولى شكينا في ال croisillon، finalement ماشي هو. دوك نبارطاجي معاكم هاد la panne. Elantra هادي Elantra، بصح شنو américaine، ماشي كيما اللي يدورو في الجزائر. تشوف هنا l'assist électrique، واحد joint شغل خدم silentbloc، يمرتي ال choc بين هذا وهذا، هذا يركب هنا فين، وهذاك joint شوفو تفتت. دوك نوريكم التصويره تاعو. دوك هذاك هو اللي كان يخبط. وش يمونطيك، وش يمونطيك. Bon، هذه la colonne تحكم هنا، ان شاء الله تكون تشوفوها هنايا باش تلعب هكا pivot. ومن بعد عندها هاد الزوج هذا واش فيها، تبان لكم برك خلايا، بصح finalement ما فيها والو. فيها زوج بولونات هنايا، les écrous هنا اللي جو، وهاد ال pivot هنايا و les fiches.